غرفة مستعملة 6 أبواب، طابق واحد، غرفة داخل وخارج صاج. غرفة ارتفاع الكنتور 2.25 متر، طول الكنتور 3.5 أمتار. غرفة أختي الجديدة، نظافة 100%، كلها تصير مدورة جاوي، كلها أركانها مدورة جاوي، داخل وخارج صاج، باب مقبلم داير مداير، قبلمه جاوي، أبواب كلها لف جاوي. هذا الكنتور مالتها مجرات بالوسط، هاي الركنية مالتها، هاي الزاوية همين بيها كومدي. هذا الميز تواليت يصير باب ومجرات، وهذا مجر بالنص، وهاي بابتين ومجر كبير. نظافتها 100% الغرفة، وكلها جاوي، كلها أركانها مدورة، ما بيها أي ركن عدل، كلها جاوي. والتاج مالتها صاج عمل، تاجها صاج. هاي الشرباية، هذا كومدي، هذا الراس الناصي، وهذا الكومدي الثاني، هذا الراس العالي. هذا التاج مالتها عمل صاج، كلها أركانها دنق جاوي، أركانها كلها مدورة. غرفة نظافتها 100%، غرفة كلش ثقيلة. هذا التاج مالتها عمل. هاي الشرباية، هذا الميز مالتها، هاي الزاوية بيها كومدي أحذية، وهاي الركنية، وهذا الكنتور.